السلام عليكم خويا موح، واش راك؟ السلام. سقسيك، انت كبير ولا صغير في الفن؟ انا الى فنان كبير ولا فنان صغير، هادي نخلي الناس تحكم عليا، ما نقدرش نحكم على روحي. نزيد لك سؤال. تجي تشوف في ال domaine تاع الفن، انا خدمت خدمة phénoménale. ايوه، نزيد لك سؤال واحد اخر. على بالي بلي تخدم تهريج وتخدم موسيقى. تقدر تشرح لنا باختصار؟ التهريج c'est le clown، le pitre، المهرج سيتو، وعندي des radios تاع l'humour consacrés نحكي فيهم les blagues باللغة الجزائرية. هذه هي التهريج في ال sarcasme، لاخاطش انا راسطة وكدا كي تاك شعري كدا دير، عندي même le nez de clown. والراب c'est كي يتقادر باك c'est pas facile، ماشي سهل الواحد فنان يمزج بين التهريج وفن الموسيقى، لاخاطش c'est deux niveaux ماشي كيف كيف. Même ال public تاعك ماشي كيف كيف، الاخرى تخدم مع اطفال، تخدم مع النساء، تخدم مع les familles، والراب تخدم مع les gangsters، مع les mafias، مع les ghettos. ايوه صحيت. خارج مجال الفن واش دير في حياتك؟ خارج مجال الفن، اول حاجة نرقد بزاف، ندير رياضة، نهتم بالنباتات، horticulture، نغرس، نسقي كذا، نقرا عليهم autodidacte، نثقف روحي، نقرا كتابات، نهتم بالحيوانات. هذه هي. نزيد لك سؤال واحد اخر حسين بعد. ماشي دوكا انا مش مدلنا نصيحة على تجربتك في الحياة. التجربة في الحياة c'est que الغربة صعيبة بزاف، بلادنا كان الغربة، que ce soit niveau social، niveau mode de vie هنا رخيصة، que ce soit tempérament de vie. صح كاين نقائص، mais بصح هادوك النقائص مش كي انا على حسب التجربة تاعي يكونوا كما النقائص تعيش في بلاد الكفار وين كاين العنصرية، الغربة، دين مختلف، تقاليد مختلفة، تعيش بعيد على فاميلتك، y a pas pire que تعيش في الغربة. C'est que بلادنا جنة، هادي كاع على بالك. اي صحيت. نزيد لك سؤال واحد اخر، عندك مدام ولا ما عندكش؟ كاين، راني en couple يا خير. ان شاء الله خير. D'ailleurs je passe le salut طاطارينا، je t'aime، نحبك نبغيك. Y a pas mieux que l'amour، هذا عندك مدام حاجة forte. هيا bien، ربي يكمل ان شاء الله. قول لهم صحة عيدكم. صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، وتبعوني في la chaîne YouTube تاعي لورو زيبكو الموسيقى، ولا لورو زيبكا للتهريج، ولا فيسبوك تاعي راس طمان حشيش. صحيتو، peace.